السلام عليكم دكتور إبراهيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. What is the difference between multiple trigger wheeze and bronchial asthma؟ الاثنين قريبين من بعض جدا، بس في بعض الاختلافات هنذكرها دلوقتي. الديفينيشن، الأزمة بتكون chronic inflammatory airway disease، انما multiple triggering wheeze بتكون بتحصل ما بين الفيرال انفكشن، ما بين الانفكشن الفتره اللي ما بين الانفكشن، مش يعني ليها سبب، مش انفلاميشن زي الثانيه. ده الديفينيشن. ثاني حاجه الباتر، الازمه بتبقى نكتورنال في معظم الوقت، انما المالتيبل تريجرنج ويز بتبقى في اني تايم، بس بتوين الانفكشن موستلي يعني. ثالث حاجه البروجنوزس، المالتيبل تريجرنج ويز بتروح مع سن المدرسه، انما الازمه بتستنيها بتفضل مستمره. الايدج جروب بيبقى الازمه في السن اللي هو اقل من الازمه بتبقى مستمره عادي مع طول الوقت، انما الايدج السبيسيفيك للمالتيبل تريجرنج ديزيز اقل من 5 سنين. بري سكول. كمان عندنا الكلينيكال، بيبقى الازمه ممكن ان احنا نشخصها كلينيكال وبالسبايرومتري، انما المالتيبل تريجرنج ديزيز بنشخصها كلينيكال بس، مفيش حاجه محدده تقدر تقول لنا عليها. طيب شكرا جزيلا. مع السلامه.